وثيقة في الذاكرة الفردية للإنسان والجماعية للمجتمع، فلا تزول مآثرهم ولا تنمحي من المخيلة صورهم، وإن لم نعرفهم ليس إلا لعظيم تضحياتهم وجسيم أعمالهم تجاه شعوبهم وأوطانهم. ومن هؤلاء شهيد 8 ماي الأول البطل سعال بوزيد. ولد الشهيد في 9 جونفي 1919 ببلدية الأوريسيا ولاية الصيف، من عائلة متواضعة تمتهن الفلاحة. تعلم القرآن صغيرا واشتغل لمساعدة والدته بعد وفاة والده. انخرط الشهيد في صفوف الكشافة الإسلامية الجزائرية بالصيف فوج الحياة، فكان نعم الفتى يصلي ويختلي بنفسه في إحدى زوايا البيت، وفي الصباح الباكر يستيقظ يصلي الصبح في المسجد ولا يعود إلى البيت إلا في ساعة متأخرة. وعندما تستفسر أمه عن سر تأخره يقبل رأسها ويقول: لا تقلقي، وإن سقطت شهيدا فزغردي علي. وفي 7 ماي علق سعال بوزيد العلم الوطني في أعالي صفالو. وفي اليوم الموالي 8 ماي 45 900 وألف نهض مبكرا كعادته، صلى فريضته وارتدى لباسا نظيفا، حلق شعره ثم توجه مباشرة نحو مسجد المحطة أبا ذر الغفاري، حانيا للمشاركة في مسيرة الفرحة بانتصار الحلفاء على النازية وحلول موعد تنفيذ فرنسا وعدها بمنح الجزائر استقلالها، حيث رفعت فيها شعارات الجزائر حرة، أطلقوا سراح المساجين. وكان البطل سعال بوزيد حاملا العلم الوطني وسط فوج من الكشافة يردد الأناشيد الوطنية. وعندما تدخلت الشرطة وأمر مفتشها بوزيد برمي العلم الوطني، وهو الأمر الذي لم يكن أمام البطل إلا رفضه، فأخرج المفتش الفرنسي مسدسه وأطلق عليه النار على مرأى من الحشود المتظاهرة، وما إن سقط الشهيد حتى ارتفعت زغاريد النسوة عاليا، وأسرع إليه الأصدقاء لنقله إلى المستشفى. لكن يشاء القدر أن يستشهد عليه رحمة الله أمام مقهى فرنسا آنذاك، نقطة بيع منتجات BCR حاليا. واستمرت المسيرة وازدادت معها وحشية مجازر العدو لتمس جل الولاية. ثم شملت مظاهرات مجازر 8 ماي 45 900 وألف معظم أرجاء الجزائر، ومن أهم المناطق سطيف، عين الفوارة، والمسيلة، المضاعيد، وأولاد دراج. كانت هذه المجازر هي القطرة التي أفاضت الكأس، وتيقن الجزائريون للمستعمر الفرنسي. هذه قصة شاب رغم أنه كان في عمر الظهور إلا أنه استطاع أن يدون اسمه الذهبي في سجل التاريخ، وارتبط اسمه بمجازر 8